تقول احنا رحنا لزيارة كربلاء المقدسة. صاحب الحملة قال لنا احنا ننزل بموعد نروح لزيارة الإمام الحسين، نرجع بموعد نروح لزيارة الإمام العباس. اتفقنا؟ اتفقنا. يقول اكتشفنا أنه معنا بالحملة امرأة بصيرة، ما رايد أقول ضريرة، بصيرة بصيرة يعني ما تشوف. فاتفقنا أنا وزميلاتي، قلنا لهم شوفوا هذه المرأة حتى لا تكون عبء علينا، احنا ما ناخذها ويانا للزيارة. شلون واحد يروح يزور إذا ما عنده المفاهيم الحسينية؟ شلون يزور؟ قالت اتفقنا ما ناخذها ويانا. صار الموعد، لعله أبو الحملة نساها. يقول صار موعد النزول للحضرة، هي جالسة منتظرتنا بالغرفة حتى نيجي ناخذها. اتفقنا ما ناخذها، فتركناها وخرجنا. نمشي من الفندق الطريق، ندخل طبعا قبل عند قمر بني هاشم حتى ناخذ الإذن بالدخول عند الحسين. نمشي ندخل، إذن الزيارة، إذن الدخول، نوصل شباك قمر بني هاشم، المرأة موجودة قرب الضريح. اسمعني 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 اسمعني، تعرفون من العباس؟ الآن تعرفون من العباس. فقلنا في أنفسنا لعله واحدة من اللي اتفقنا معها خالفت الاتفاق وجابتها. شوف دائما الناس ترفض الكرامات، دائما ترفض الكرامات. عفية ظلمناكم يا آل محمد، اعذرونا. قالت لي رجعنا من الفندق، من الحضرة للفندق، ندخل الفندق نصعد الغرف، موجودة بغرفتها. بقينا على هذه الحالة أول يوم، ثاني يوم، ثالث يوم، وإحنا نقول أنه الظاهر أحد أخذها. حتى قال صاحب الحملة زوار أنا رايد أتشكركم لأن أثبتتم أنكم أهل إخلاص وتقوى وإيمان، ها، ولبيتوا دعوة الحسين وجزاكم الله خير الجزاء، أنتم عندكم أخلاق محترمين. أنا عندي طلب. شنو؟ قال أريد اللي يأخذ هذه الحاجة للزيارة يقول لي من هو، أنا شايل له هدية لأنه أكرم الزائرة. مين بيكم أخذها؟ ما واحد يتكلم. من أخذها؟ يقولون هي قاعدة تتبسم، هي ما تشوف يا ويل، تتبسم. مين أخذها؟ منو أخذها؟ ساكتين. حجة قالت لا اسألني أنا أخبره. ليش تسألهم؟ منو؟ يقول قالت لي أنا كل يوم أسمعكم تقولون حان وقت الزيارة، تطلعون كلكم أنا أبقى، قبل ما تمشون أسمع صوت قربي يقول لي سلام عليكم، أقول له عليكم السلام، يقول لي تروحين لزيارة العباس؟ أقول له إيه؟ تقول ريحته حلوة، فيقول لي قفي ومد إيدك، يقول أمد إيدي كتفه طويل. أخ كتفه طويل. تقول نمشي خطوة اثنين، يقول لي أنت الآن أمام الضريح، سلمي على العباس. يقول أمد إيدي فعلا شباك وضريح، أزور أصلي أخلص. يقول لي خلصتي؟ أقول له إيه. تروحي للفندق؟ إيه. مدي إيدك. تقول أخلي إيدي على كتف عالي، خطوة اثنين أنا بالغرفة. هذا أبو الحملة بدأ بالبكاء، الناس بالبكاء. قالت إلى أن صار آخر يوم بالزيارة. آخر يوم اتفقنا ننزل نجيب هدايا للعائلة للأولاد. تدرون واحد حلو يرجع جايب بإيده تربة شي سبحة كذا، يهدي الحبايب من ريحة الحسين. تقول فعلا احنا بهذا اليوم قررنا ننزل نجيب الأغراض وما ناخذها ويانا أيضا، نجيب الأغراض ونطلع نجهز الحقائب حتى نسافر. تسمعوني كلكم؟ قالت نزلنا جبنا، واحدة مننا قالت ليش ما ناخذها؟ قلنا الآن لما نخلص من نكمل أغراضنا بعدين ناخذها. فجبنا أغراض أغراض أغراض، الدنيا صارت 10 11 12 بالليل، احنا السفر بال3 الصبح. لك يا جماعة ما جهزتوا لها. هو سكرت الأسواق نسيناها. طلعنا نعتذر منها بغرفتها، جايين نفتح الباب، الباب ما يفتح، نفتح الباب ما يفتح، يفتح. ضغطنا على الباب شفنا شيء يمنع. فتح الباب، شي خلف الباب يمنع. ضغطنا شفنا صناديق، تقول لي أقسم بفاطمة الزهراء من الأرض للسقف صناديق، كلها صناديق صناديق صناديق، مكتوب عليها من العباس بن علي إلى الزائرة فلان الفلاني. تقول فتحناها الصبح، تربة، عطورات، أقمشة، من الضريح، رايات ممتلئة. حجة قالت لهم إجاني، قال شكرا زرتيني، وهذه هدية متواضعة. غمض لي عيونك وطفي لي الإضاءة وقل له يا أبو الفضل صلى الله عليه، صلى الله عليه، الله عليك يا قمر بني هاشم. يا أبو الفضل صلى الله عليه.